okay. اكتبوا على اللوح كلكم. عمي. هون ليك الشجرة من تحت بيكون فيها غامق الأخضر لأنه فوق ضرب الشمس بيكون أخف. عم بقول هون تحت بنغمق ومن فوق هلا بنخفف، هلا يطلع لفوق. ما بتلونوا البني اللي عملتوه بني؟ هيك؟ ايه بس بيناتي. ايه يلا هلا غمقوا هذا الجزء. غامق غامق. هذا ما هو تغميق، هيك ما هو تغميق. التغميق بده يكون قلم هيك. هيك التغميق. امسك القلم، بتعرفي وين عم تنفسي. يلا. هون.